حنا هذا الشيء مش غير مقبول. واش نقول لك، ربي يهدي ما خلق. كيفاش راح تتعاملوا مع هذا؟ نتعاملوا حنا نسويو الوضع، كل ما يكون فيه حاجة غير لائقة ضروري ندخلوا، غادي ندخلوا اكيد غادي ندخلوا، ولكن حنا نقولوا ربي يهدي ما خلق.